بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله فانصرنا فإنك خير الناصرين. يا الله وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا الله واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا الله وارحمنا فإنك خير الراحمين. يا الله وارزقنا فإنك خير الرازقين. يا الله واحفظنا فإنك خير الحافظين. يا الله واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله فانصرنا فإنك خير الناصرين. يا الله وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا الله واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا الله وارحمنا فإنك خير الراحمين. يا الله وارزقنا فإنك خير الرازقين. يا الله واحفظنا فإنك خير الحافظين. يا الله واهدنا ونجنا من القوم الظالمين.